هاي البنات، السلام عليكم. كيفكم؟ كيف حالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى لا فيديو هذا النهار تروق الاعجاب ديالكم. قبل ما ندخلوا شنو غادي نديروا، ما تنساوش ديروا بارطاج، جيم، ابوني، دقوا على الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد من قناتي اللي هي قناتكم، قناه هند طبعا. وقبل ما نبداو شنو غادي نديروا، غادي ندخلوا في مجال التفصيل والخياطه. مازال غادي نمشيو دابا للتفصيل، غادي نوريكم كيفاش ناخذوا لي ميزور برينسيبال ديال لا بيرسون باش نخرجوا منها جلابه ولا شوميز ولا غوب ولا. المهم غادي نمشي معكم دقه بدقه، غادي نمشي معكم من البدايه الى ان شاء الله الخياطه ما عندهاش نهايه. المهم غتستافدوا من اي حاجه. دابا غادي نمشيو ناخذوا لي ميزور برينسيبال ديال هاد المانكان هادي. داكوغ، غادي ناخذوا لي ميزور برينسيبال فيها، وغادي تستافدوا مزيان من لي ميزور برينسيبال. داكوغ، يلا دابا غادي ناخذوا لي ميزور برينسيبال. غادي ناخذ برينسيبال باردون. داكوغ، غادي ناخذوا لو متر ريبون، وغادي ناخذوا لي ميزور برينسيبال. قبل ما ناخذوا لي ميزور برينسيبال، شنو غادي نمشيو نديرو دابا؟ غادي نوريكم لي زيتاب بالكتابه، وبعد عاد نمشيو للطريقه ديال سميتو. دابا البنات ها هما، انا كتبت لكم في الطابلو لو سون غاباريدو. غتكتبوا هاد الاولى هادي دو ليبول ا ليبول. قبل غادي توجدوا واحد الكتاب بحال هذا، كتاب بحال هذا، غادي تكتبوا فيه لي ميزور برينسيبال، وكتبوا فيه كتاب قناه هند باش تتبعوا الخطوات ديالي نتاع سميتو. المهم غادي نكتبوا في هذا الكتيب هذا لي ميزور برينسيبال. غادي نرجع لكم نفهمكم. نمشيو للطابلو الاول، غادي نكتبوا دو ليبول ا ليبول. شنو هو دو ليبول ا ليبول؟ هو من الكتف للكتف، هو هذا من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا. وكاين هنايا عندنا هاد لا فليش هي اللي غادي نعبروا، اللي وريت لكم دابا، وهذه غادي نعبروها من هنا لهنا. داكوغ، لا لونغور دو لا مانش غادي ناخذوا المقاس ديالها، ولكن ما غاديش نخدموا بها الكاباري، غادي غير نحطوها. اللي غادي نخدموا به هو هذا وهذا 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 وهذا. عندك اللي بالاحمر ما نخدموش بهم في الكاباري، نخدموهم في الموديل. دابا غادي نديروا دو ليبول كما وريتكم، من الكتف للكتف من اللور، ومن الكتف للكتف ديال الموديل غادي يتحط في الكاباري. وعندنا تي بي هي تور دو بواترين، غادي نكتبها لكم، غادي تكتبوها. وعندنا تي تي هي تور دو تاي، غادي تكتبوها باش تعرفوها. عندنا تي او هي تور دي مونشور. شنو هي تي او؟ تي او تور دي مونشور هي هادي، هاد الدوره هادي كامله اللور وهنايا كامله هي تي او، هي تور دي مونشور. عندنا دو ليبول ا لا تاي. دو ليبول ا لا تاي هي هنايا غنشدو الكتف ديال الموديل في الوسط نيشان، ونجيو نعبروه على شكل في ونحطو هنا العبار ديالنا. غادي دابا نمروا لي ميزور برينسيبال، وغادي تشوفوا كيفاش ناخذوا لي ميزور برينسيبال ان شاء الله على المانيكان، وعاد تنفهمكم لي ميزور ونمشيو نخدموا الكاباري. وي البنات، دابا غادي ناخذوا لي ميزور برينسيبال نكملوهم. عندنا دو ليبول ا ليبول، ها هي هنايا غنشدو من هنا لهنا. هيا غادي نشوفو شحال عندنا 40، غنحطو 40، غنقيدوها. غادي نقلبو المانيكان، نقلبوها وباش ناخدو لي ميزور على القدام. فوالا، دابا غناخدو لي ميزور اكزاكت. غادي نديرو، درنا دو ليبول ا ليبول كيما وريتكم من اللور. دابا غنديرو ديال القدام من هنا لهنا. ها هي غنعبرو شحال عندها. بسم الله، عندها هادي عندها 11، غادي نديرو لها 11. لا خصنا بلاتي يعني 12 عندها 12. كاين من 11 حتى ل 12، كاين كثر لي سمانات. عندنا درنا اللور
دو ليبول على ليبول ناخذوها من الوراء، وعندنا من هنا من القدام غناخذو دو ليبول على ليبول هنايا باش نديرو الموديل. دابا غنديرو تي بي. تي بي هي تور دو بواترين. غادي نفهمها لكم. هنايا غادي نشدو المتر نطلعوه الفوق بحال هكا، ونجيو هنايا وناخذو هاد لي ميزور بحال هكا، ونزيدو صباع. هي شحال؟ 84. غنكتب 84 سنتيمتر. ها هي عندنا تور دو تاي، غنشدوها من هنا. تور دو تاي من هنايا وهذا غنشدوها ونعبرو هكذا، نديرو صباع. هي 76. ها هي 76. داكوغ. عندنا بقى لنا دابا تور دو هونش. تور دو هونش غادي نشدوها على لي هونش نيشان. ها هي تور دو هونش، غادي نشدو مزيان ونزيدو صباع. هي 90 صافي 90. ها هي 90 سنتيم. غادي نديرو دو ليبول على طاي. دو ليبول على طاي فين غناخدوها من الوسط ديال من الكتف للكتف ديال الموديل، في الوسط نيشان في الوسط. نحطو المتر بحال هكا ونديرو على التور دو طاي على شكل في، ما نديروش هكا، نديرو على شكل في. ها هو عندها 44. ها هي زايده صباع. كاع الطوالات لي لونغ طاي عندهم 44. ها هي 44. عندنا تور دي مونشور تي او. شنو هي تي او؟ هي هاد الدوره هادي، هاد الدوره هادي كامله غادي نديرو فيها شحال خرجتنا. المهم غادي ناخدو ونديرو المتر ملي يجي لنا هكا، خصنا نديرو له هكذا. تور دي مونشور نديرو شتو بحال هكا صبعنا، ما نخليوش هكا، نديرو سيزو بحال هكا سيزو ونعبرو على حساب السيزو. هي 44. تور دي مونشور 44 سنتيمتر. الوغ عبرنا من اللور من هنايا من الوراء دو ليبول على ليبول، عبرنا دو ليبول على ليبول هادي، عبرنا تور دو بواترين، عبرنا تور دو تاي، عبرنا تور دو هونش، عبرنا دو ليبول على طاي في الوسط تاع الكتف اللي هنايا على شكل في. وبعد دابا غادي نمشيو نكتبو في الطابلو لي ميزور برينسيبال. ها هو باردون، ها هو دو ليبول على ليبول هو هذا خرج لنا ديال اللي عبرنا من وراء، خرج لنا 40 سنتيم. غادي نكتبوها، غادي نكتبو 40 سنتيم، 40 سنتيمتر. لا باردون، غادي نديرو هنا 40 سنتيم. ها هي حيت هذه من لا فليش تاع الظهر، هذه ديال الظهر اللي عبرناها في الظهر. داكوغ. هنايا عندنا 12، عبرنا دو ليبول على ليبول 12 في هاد النقطه هادي. لا لونغور دو لا مونش ماغاديش نديروها، تكون في الموديل. عندك تي بي هو تور دو بواترين، دور الصدر يعني 84 سنتيمتر. غادي نديرو 84 سنتيمتر. عندنا تور دو تاي 76 هي 76 سنتيم. عندنا تور دو هونش هي لتحت يعني ما ادري شو يقولوا بالعربيه. تور دو هونش ما درتهاش، نكتبها هنايا. تور دو هونش ها هي تور دو هونش تساوي 90 سنتيم. 90. عندنا تور دي مونشور هي الدوره ديال تحت الابط كامله، ونزيدو على حساب سيزو الصبع ديالنا نديرو له هكا ونعبرو. خرج لنا 44 سنتيمتر، هي 44 سنتيم. دو ليبول على تاي خرج لنا 44 سنتيمتر. طوال هذه ماني كان طويله، عندنا من 40 من 42 حتى 44 با بلوس. صافي حبايبي، دابا غادي نمروا لسميتو لي ميزور برينسيبال نعاودو لهم. عندنا دو ليبول على ليبول 40 الجهه ديال الظهر هي مكتوبه، وعندنا تور دو بواترين 84، عندنا تور دو تاي 76،
عندنا تور دو هونش هي حداها 90. عندنا تور دي مونشور 44. دو ليبول على تاي 44. لا لونغور توتال ولا لونغور دو لا مونش يعني ال ام و ال تي ما يتخدموش في الكاباري، يتخدموا في الموديل. داكوغ، هاهما غادي تجبدوا واحد الكتيب بحال هذا ولا دفتر روجيستر دو كوميرس وتوجدوه، ديروا فيه كتاب قناه مهين ديال الخياطه والتفصيل، وتبقاو متابعيني في الدروس، يعني درس مورا درس ان شاء الله، يعني وغتستافدوا مزيان مزيان. ها هما لي ميزور برينسيبال. الو غادي نشدو هنايا سميتو القاعده كيفاش غادي نديرو ليها. دابا حنا خدينا لي ميزور برينسيبال، غنرجع لكم. وي البنات، نسيت ما درت لكمش العبار ديال لاكارور. لاكارور غادي نوري لكم فين غادي نعبروه. غادي نعبروه من هنا، من هنايا حتى لهنا هكا. غادي نوري لكم كيفاش غادي نديرو بلاتي باش تشوفوا مزيان. غادي نشد المتر 1 سنتيم، ها هو راه كيبان لكم 1 سنتيم. غادي نشد من هنا حتى لهنايا هكا في الوسط ما بين الصدر والكتف. غادي يكون في الوسط، ها هو الصدر ها هو الكتف، غادي يكون في الوسط. غادي نشد المتر نحطو هنا، نحطو هنايا ونعبر. شحال جاتنا؟ 32. ها هي كتبت 32 قيدتها. ها هي عندنا، هذه هي لاكارور. يا هادي الثانيه بلاتي نوري لكم. عندنا دو ليبول على ليبول 12. 12 هو هذا من لهنا، وهذا 12. عندنا 44. هاد لا فليش 44 هي الظهر اللي عبرناه من وراء، من وراء من هنا لهنايا بالمات، يعطينا 44. عندنا تور دو بواترين. تور دو بواترين هو هذا الصدر، عبرنا وزدنا 1 سنتيم، عطانا 84. داكوغ، عبرنا تور دو تاي عطانا 76، هي 76 من هنايا. هذا هو التور دو تاي وخلينا واحد الصبع زايد. الوغ تور دو هونش هو هذا. تور دو هونش هو هنا على الخصر، ما عرفتش كيقولوا بالعربيه، يعني تور دو هونش ما عرفتش. ديغيير في اللور غادي نشدو في الديغيير اللور في الوسط ديال الديغيير نعبرو تور دو هونش، نعبروه ونزيدو واحد الصبع. عندنا فيه 90 سنتيم. تور دي مونشور عندنا فيها 44. غنديرو هنايا ونديرو شكل سيزو وندورو وناخدو المقاس ونحطوه. دو ليبول على طير نعبروه من الوسط ديال الكتف هنايا، نجيو نحطو المتر هنا ونجيبو على شكل في للتور دو تاي. هي خرج لنا فيها من لهنا 44 باسكو هادي طاي طويله. لي لونغ تاي كيكون هذا هو العبار ديالهم، لي شويه 40 واللي هذا نورمال 42. داكوغ البنات، ها حنا شوفوا دو ليبول على ليبول 44 ديال لافليش ديال الظهر ديال الموديل 12. غادي نديروها نقسموها على 2 زائد 2 سنتيم. هادشي كلشي خاصكم تكتبوه البنات. ها هو عندنا لاكارور هي اللي قلنا في الوسط ديال الصدر مع القند الكتف 32 هي 32. نديروها ديفيزي بار 2 بلس 2 يعني نقسموها على 2 زائد 2. عندنا تور دو بواترين خرجت لنا 84 قسمناها على 4 زائد 4 سنتيم، واللي خرج لنا نديرو دائره عليه ونحطوه هنا، غادي من بعد تعرفوا علاش. عندنا تور دو تاي 76 ديفيزي بار 4 بلس 4 يعني مقسومه على 4 زائد 4 عطاتنا 19. عندنا تور دو هونش 90 سنتيم ديفيزي بار 4 بلس 4 عطاتنا 22.5 يعني 90 سنتيم مقسومه على 4 زائد 4 عطاتنا 22 ونص. عندنا تور دي مونشور هي تي او 44 فوا 3 ديفيزي بار 4. داكوغ، شنو درت هذه هنايا؟ تور دي مونشور divisé par 4 plus 4 divisé par 4 plus 4. Voilà, c'est bon. عندنا de l'épaule à la taille 44. 44 كتتحط نيشان حيت هذا لي ميزور ديال هاد المانكان هادي.
صافي. دابا غادي نمشيو نخدمو لو غاباري دو، هو الاول. عاد نخدمو غاباري دوفون ساهل، كنخدمو على لو دو. دونك غادي تنقلوا هاد لي ميزور باش تخدموا عليهم. وديك الساعه الوغ خرجت لنا هنايا ديفيزي بار 4 بلس 4، غادي نديرو 21 بلس 4 سنتيمتر نحطوها على الباترون. هنا عاوتاني غادي نديرو ديفيزي بار 4 19 بلس 4، تنحطو بوين 19 ونزيدو بلس 4. عاوتاني هنايا تور دو هونش خرجت لنا 22 اي دمي، من نحطو 22 اي دمي نزيدو عليها 4 سنتيم. عاوتاني تور دي مونشور ديمينيي دو سي 3 ديزيام. شنو هي ديمينيي دو سي 3 ديزيام؟ هي نضربوها في 3 ونقسموها على 10 تخرج لنا، نضربوها في 3 تخرج لنا 132. بلا ما نديرو لا ديفيزيون نزيدو غير لا فيرغول. عندنا دو ليبول على طاي 44 تتحط نيشان. صافي البنات، دابا ها هو هاد المقاس، دابا غنرجعو لكم ان شاء الله. وي البنات، ها هما لي ميزور برينسيبال. دابا غادي نخدمو سور غاباري. يلا سور باترون بلوتو غاباري دو ان شاء الله. شوفوا هكذا باش يبان لكم مزيان. دابا نشدو لا ريغل والكرايون. داكوغ البنات، نشدو لا ريغل والكرايون. on va tracer un angle droit. دابا غادي نكتبوا لي ميزور برينسيبال. شفتوا البابي غادي نوري لكم باش تعرفوا كلشي مزيان. هنايا على لو بو دي بابي غادي نكتبوا لي ميزور برينسيبال واللي خرجناه كامل باش غادي نخدموا هنايا لو غاباري دو. داكوغ البنات، يلا غنبداو على بركه الله. فوالا on va tracer un angle droit. وهذا هكا. دابا غادي نشدو هذا سميتو ا بي اي سي. داكوغ البنات، دايما الميكرو يكون عندنا في العنق ديالنا. غادي نشد سميتو دو ليبول. عندنا غادي نديرو لو بوين سي. لو بوين سي راه ساهله الدعوه، غادي في الاول يجيكم واعر ولكن راه تري فاسيل. عندنا اسي هو دو ليبول ا ليبول. دو ليبول ا ليبول عندنا 40 قسمناها على زوج، درنا ديفيزي بار دو تخرج لنا 22. ها هي دو ليبول ا ليبول 44 مقسومه على زوج زائد زوج، شحال تعطينا 22 ونزيدو جوج سنتيم. داكوغ، ها هي ونزيد هنا غادي ندير 22 غادي نعبر 22 بالدوبل ديسي هذه بالمتر ربع احسن. نعبر 22 هي وندير نقطه ونزيد جوج سنتيم غتولي سي بريم. داكوغ، غادي نديرو سي بريم باش نديرو ديك الدورات العنق ديال الظهر. سي بريم غادي نديروها ضروري. غادي نكتبو سي بريم ايغال لو 1 كار دو سي. نحطوها جوست نكتبها لكم باش ما تخربقوش. سي بريم ايغال لو 1 كار دو سي. غادي تفهموها سي بريم. ها هي فين كتبتها لكم في الطابلو، غادي تفهموها وغادي تعرفوا ليها. غادي نجيبو الكالكولاتريس حدانا، دائما الكالكولاتريس تكون حدانا باش نحسبوا. دابا سي بريم غادي نشوفوا شحال فيها. كالكولاتريس ها هي سي بريم. دابا درنا سي هي دو ليبول ا ليبول بلس 2 سنتيمتر. ها هي خرجت لينا 22 زائد 2 هي 24. الوغ غادي نديرو 24 divisé par 4 égal تعطينا 6. الوغ غادي نعبرو من لهنايا 6 سنتيم ونديرو نقطة. ها هي تسمى جي، لو بوين جي.
ها هو ما شاء الله. جايه بون. هنا غادي نديرو من هاد النقطه ديال الجي للفوق، هي هادي كيف شفتوا، هاد لو بوين جي لهنايا غادي نديرو 1 أونص، نطلعو ب1 أونص. غادي نطلع هنايا 1 أونص، ها هي. غادي ندير لو بوين اي، ها هو لو بوين اي ياك. وغادي نشد هاد سميتو وندير لها بحال هكذا اون كورب. فوالا هي هادي. هي دابا درنا العنق ديال الظهر. فوالا باش نبين لكم مزيان، بغي نوضح لكم داكشي مزيان. داكوغ. دابا غادي ندير من ا او لو بوين او، غادي نديرو فيه 12 سنتيم. دائما هذا كيكون فيه 12. هذا من لهنا نطراسيو واحد لوريزونتال بحال هكا، نخرجوه بلا عبار، غير نخرجوه عاد من بعد غادي نديرو العبارات. ها هي ا او، غاد تسمى هذه لو بوين او. عندنا هاد او هو لا كارور، غنكتبها لكم. هو لا كارور. لا كارور هي هادي 32 divisé par 2 plus 2 غتعطينا 16. 16 plus 2 تعطينا 16 18. لا كارور هي هادي البنات، هي هادي لا كارور. نعبروها من الوسط ديال لي سان و لي بول باش نعبرو لا كارور. هي هادي. دابا شحال درنا فيها؟ 16 بلس 2 18. غندير بوين اف، سميتو لو بوين اف. غنخليوه. دابا غادي نديرو الهبطات الكتف. غادي نعبر من سي لتحت 2 سنتيم. غنعبر 2 سنتيم وندير بوين، وغادي نهبط الهبطات الكتف. سي بريم 1 سميتها. غنهبط عليها من اي لهنايا صافي. هي حنا خرجنا ماشي مشكل. الوغ هنايا من اي بريم غادي نعبرو العبار ديال دو ليبول ا ليبول ديال هاد العبار اللي عندنا من هنا لهنا صافي. اوكي. غادي نحطو شحال عندنا 12. غادي نعبر 12 وندير نقطه. ها هو 12 وندير نقطه، وهو اللي غادي يولي سي بريم الفغي صافي. الوغ غادي دابا شنو غادي نديرو؟ دو ليبول ا لا طاي. دو ليبول ا لا طاي ها هو عندنا فيه 44. ها هو كيف شفتوا دو ليبول ا لا طاي هو هذا. دو ليبول ا لا طاي غادي ندير 44. ها هو 44. ما شاء الله طويله هذه 44. الوغ كي غادي ندير نقطه ديال 44، ها هي النقطه ديال 44 هي دي، سي لو بوين دي. غادي ندير واحد لوريزونتال اوسي ونخرجو بلا عبر، غير نخرج. غادي نعبر من هنا لهنايا. الوغ باش ندير دي ام هي غادي تولي عندنا هنايا تور دو اونش، هي من تور دو طاي لهنايا لتحت تور دو اونش. غادي نعبر 20 سنتيم. هذه طويله، عندنا من 18 حتى ل 20 حتى ل 22. نقدروا نديروا فيها 22 ولكن نديروا 20. كاين شي وحدين طوال عاد بزاف، هذوك نديرهم 22. عاوتاني ندير واحد لوريزونتال ونسطر. ها هو سميتو لو بوين، هذه سميتها بوين ام. نزيد نطول باش يولي هنايا سميتو بي، يعني حيت داك لونغل دغوا كنسميوه ا بي اي سي. نمحي هاد بي هنايا نخليها هنايا حسن. ها هي خليها هنايا بي، شتيها درنا واحد الخط هنا ديال تحت تور دو هونش، تور دو طاي، لا كارور، دو ليبول ا ليبول خدمناه. درنا لو بوين جي الربع ديال ا سي بريم، درنا ياك فيها
44 قسمنا على 2 زائد 2 سنتيم عطاتنا 22. كلشي موضح لكم. اللي ما فهمت شي حاجه تقول لي في الكومونت. الوغ عندنا تور دو طاي. غادي نخرجوا دابا تور دو طاي. تور دو طاي ها هو. شحال عندنا فيه؟ عندنا فيه 76 ديفيزي بار 4 بلس 4. غادي نحطو 19 نديرو بوين ونزيدو بلس 4. هيا عندنا تور دو طاي 19. غادي نحط 19. هيا ندير نقطه ونزيد 4 سنتيم. ها هي سي لو بوين جي. ها هو لو بوين جي. عندنا عاوتاني غنجيو لهنايا لتحت. غنجيو سميتو تور دو هونش. ياك تور دو هونش شحال عندنا؟ تور دو هونش ها هو عندنا 90. ها هو 90 قسمو على 4 زائد 4 عطانا 22 ونص. غادي نحطو 22 ونص ونزيدو 4 سنتيم. داكوغ. غادي نحطو 22 ونص هي 22 اي دمي ونزيدو 4 سنتيمتر. ها هي 4 سنتيم. ها هي صافي سي لو بوين اش. ها هو دابا خدمنا تور دو هونش. ها هو كيف شفتو ام اش. خدمنا تور دو طاي دي جي. هذا تور دو طاي. ها هو هذا تور دو هونش. هذه لا كارور خدمناها. خدمنا ا سي زدنا 2 سنتيم. درنا هاد العبار اللي عندنا من هنا لهنا قسمناه على 4 خرج لنا لو بوين جي باش درنا الدوره ضد الظهر. طلعنا بواحد ونص لو بوين اي. درنا من ا او 12 سنتيم. هنا 12 سنتيم. عندنا هنايا او اف دومي كارور يعني لو دومي كارور. داكوغ. عندنا تور دو طاي حنا درناها 4 زائد 4. عندنا ام اش 4 زائد 4. دابا غادي نطراسيو نديرو ترانسفورماسيون. تور دو هونش غنمشيو تور دو هونش نديرو بحال هكا. هانتوما غادي تعطيكم الفورمه. عاد غادي نمشيو للتور دي مونشور غير بشويه علينا. ها هو هذا تور دو هونش. ها هو عطانا لا فورم. باش غادي نديرو هكا نكملو. غادي دابا شنو باقي لنا؟ باقي لنا تي او تور دي مونشور. هادي تي او 44 فوا 3 ديفيزي بار 4 بلس 4. خرجت لنا من اللي قسمناها على 4 13.2. غادي نزيدو ليها 4 سنتيم. كلشي زائد 4. فين غادي نزيدو ديك 4 سنتيم؟ غنوريكم دابا فين غادي نزيدوها. هانتوما تبعوني غير بالعقل بالعقل بالعقل. ها حنا غادي نهبطو. غادي نهبطو بالسي بريم. غنهبطو واحد لا فيرتيكال هابطه هكذا. داكوغ. بقينا تور دو بواترين. تور دو بواترين باش غادي نعبروه. ما غاديش نديروه دابا حتى نديرو تور دي مونشور. تور دي مونشور عندنا فيها قلنا 13.2. غادي نعبرو هنايا 13.2. ها هي 13 نديرو حنا 14 تكون ديك الفاصله قريبه كنكملوها ونزيدو عليها 4 سنتيم. ها هي زدنا 4 سنتيم. غادي نديرو واحد لوريزونتال اوسي. بلاتي شحال خرجت لنا من سي بريم نعبرو؟ عندنا 13 ونص. ها هي 14 زائد 4 هي هذه سي جوست. الوغ غادي هنايا في هاد الهبطه ديال سي بريم هي اللي غادي نعبرو فيها تور دو بواترين. عندنا تور دو بواترين فيها 84 84 ديفيزي بار 4 بلس 4. 84 مقسوم على 4 زائد 4 خرجت لنا 21. غادي نديرو نقطه. ها هي 21 ونزيدو 4 سنتيم. ها هي تور دو بواترين تيخرج مع تور دي مونشور. غادي نجيبو البيروكي. ها هو البيروكي هو هذا البنات. هذا هو البيروكي كيف شفتوا هذا. غادي دابا نصاوب الهبطه ديال سميتو هذه. غادي نمشي منها واخا راه الكارير خرج لنا ملي غادي نديرو بحال هكذا هكذا. فوالا تري بيان هكا ونجي هكا. ها هي دابا ترسمت لنا
الهبطه ديال الابط ونهبطو بواحد سنتيم. ها هو باش نعدلوها مزيان. نزيدو نجيبو البيروكي ونقادوها مزيان. ها هي صافي، هي تقادت لينا. داكوغ، ودابا غادي نديرو لي تراس كاملين نكملو. غادي تجينا تعطينا واحد لا فورم زوينه ديال الكاباري. ها هي شفتوها، غادي ندوزها لكم مزيان بالكرايون باش تشوفوا مزيان. ها هي دابا لا فورم ديال الكاباري دو. ها هو شفتوه، ها هو شفتو مزيان. غنوري لكم تور دو هونش، ها هي تور دو تاي، تور دو بواترين. هذا ما نديروش حتى نديرو تور دي مونشور، تور دي مونشور ولا كارور تدار الاول، ومن بعد نديرو البيروكي هو يعطينا لا فورم ديال الدورات الابط. وها هو العنق ديال الظهر. صافي البنات، ونتمنى انكم فهمتوا الدرس مزيان، ولا كانت شي حاجه عاودوا الفيديو، عاودوا باش تستافدوا مزيان بزاف. يلا غادي ندير لكم لا سويت ان شاء الله. ودابا البنات ها هو غنقطع الكاباري دو، غنقطعو كامل باش تشوفوا كيفاش طلع الموديل. وي البنات، ها هو الكاباري دابا كيف شفتوا. انا ما بغيتش ندير لكم يعني الباترون في الصغير، بغيت ندير لكم في الكبير نيشان باش تستافدوا مزيان. ومنه غادي نديروا ان شاء الله واحد لا تونيك زوينه من هذا الباترون ديال المانيكان. غادي نديروا ليها حيت لي ميزور ديال المانيكان دياولي نيشان ما شاء الله. اما لا تونيك ديالي تتشوفوني لابساها كامله بيان كوم يلفو. يلا البنات خليكم دابا باش نخدموا لو دوفون. لو دوفون ساهل بزاف. قبل البنات ما نمشيو نخدموا لو دوفون، حنا خرجت لنا 6، خصنا نكتبوها. غادي من بعد تعرفوا علاش نديروا علاش نكتبوها. 6 سنتيمتر نكتبوها. يلا نرجع لكم. وي البنات، حنا حطينا الباترون اللي كان بقى لنا من اللي خدمنا منه. غادي نزيدو من هنا لهنا، دائما من هنا لهنا نزيدو 1 سنتيم ونلصقو بالفناتي. نلصق بالفناتي وغادي نوريكم 1 سنتيم. نخليو دائما 1 سنتيم بحال هكذا ونشد بالفناتي. وي البنات، بعد ما لصقنا الكاباريدو على الباترون، حنا زدنا 1 سنتيم. ديما لو دوفون عندنا فيه بلس 1 ديما. دابا غادي نرسم عليه كامل ونرجع لكم. دابا البنات غادي نحيد الفناتي كاملين. شفتوا، نحيد الفناتي ورسمتو دابا، وغادي نعاود نطراسي بلا غيغل. داكوغ البنات، ها هو نولي نطراسي تور دو طاي كيما كنا خدمنا لو دوفون بليتو لو دو، ونطراسي كامل تور دو هونش، تور دو طاي، لا كارور، حتى تور دو بواترين طراسيه. فوالا باش نعرف فين خدمت. ودابا هنايا هانتوما شوفوا الباترون، ها هو ترسم لينا القدام ساهل ماهل. دابا درنا في الظهر، علاش كنكتبوا 6 باش هنا نعبروا 6 زائد 1. هانتوما غادي نعبروا هنايا. درنا في الظهر راه كيف شفتوها هو الباترون كيف شفتوا في الظهر درنا 6 سنتيم اجي ياك. وهذا الفوق راه سميتو لي بوين اي، خصكم تكتبوا لي بوين. وهذا راه سميتو سي بريم 1 2 بلوتو
سي بريم 1 هذاك سي بريم ولا سي بريم 1. الوغ ها هو الكتف كيف شفتوا، وعندنا اجي 6 باش القدام. غادي نوريك شحال غادي نزيدو، نوريكم شحال غادي نزيدو باش يولي لنا لو غا دو كو. شنو هو لو غا دو كو؟ العنق ديال القدام ديال الباترون غادي نعبروه منا لهنا. عندنا هذاك فيه 6، هذا غادي نزيدو فيه 1 سنتيم، 7 سنتيم نديرو بحال هكا بوين. الوغ نجيبو لا ريغل ديالنا داكوغ، وغادي اون فا تراسي بهاد الطريقه. هي هكا ونطراسيو هكا. فوالا غادي نجيبو لو بيروكي وغنخدمو به لو غا دو كو. ها هو غنديرو بحال هكذا اي اون تراس. صافي ها هو العنق طراسا لينا. صافي شفتو العنق، ها هو طراسا لينا العنق. دابا غنقطعو هذا ونقطعو ونرجع لكم. ها هو دابا كي شفتو درنا الكاباريدو، ها هو شفتو الكاباري دوفون. ها هو دابا هذا شنو هو؟ هذا ماشي هو اللي غادي نخدمو به نجيو نفصلو عليه، لا هذا راه عطانا الفورما ديال المانكان. هادي عطاها لنا باش عاد غادي نخدمو عليها لي موديل. هذا كيبقى لنا كوم اون باز، سي اون باز. هادي غتبقى لنا هاد لا باز ديما نت، وعليها نبقاو نصاوبو ترانسفورماسيون دي موديل. انا جايتكم ان شاء الله لي موديل. دابا هذا غادي نفصلو عليه اون تونيك بلي مونش تو. عاوتاني ناخدو دابا عطيتكم الدرس ديال الكاباريدو دوفون. من بعد من نمشيو للترانسفورماسيون ديال لو موديل غندخلو في لا مونش وندخلو في كلشي ان شاء الله. يلا نخليكم دابا تراجعوا الدرس ديالكم مزيان، يكون عندكم واحد الدفتر روجيستر كبير فهمتوا، يعني باش تكتبوا فيه قناه ام هند ديال الخياطه والتفصيل. غتقراو معايا دقه بدقه، غتمشيو معايا ان شاء الله، وانا معكم الى النهايه. وهذا الشيء ما عندوش النهايه بصراحه، المهم غتستافدوا مني شحال من حاجه. انا جيتكم البنات، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الدرس الاول ديال الخياطه تفصيل وتعليم اخذ المقاسات. ونتمنى ان المقاسات جاتكم سهله، هي عطاتكم مزيان وعاودت اكسبري باش تشوفوا دات لكم الطابلو باش تنقلوا داكشي مزيان. وضروري يكون عندكم كتاب تكتبوا فيه قناه ام هند ديال الخياطه والتفصيل باش تمشيو معايا دقه بدقه في الخياطه ان شاء الله. ونتمنى الكاباري دو اي دوفون تكونوا فهمتوه مزيان. ها هو لو دو خرج ما شاء الله، ولو دوفون خرج ما شاء الله. هانتوما راه قدامكم لا فيديو، تحلوا تعاودوا تشوفوا كيفاش خرجتوه. وهذا نخرجوا به 100 موديل ويبقى هكا. هذا غادي نجيكم لي ترانسفورماسيون دي موديل وغادي تستافدوا مزيان. المهم الدرس راه عندكم البنات، ما تنساوش ديروا بارطاج جيم ابوني ودقوا على الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله. ودائما جديد مع قناه ام هند. داكوغ اوكي، وما الى فيديوهات قادمه ان شاء الله. نتمنى ان كل حاجه تجربوها، وانا اي حاجه كنديرها لكم وهي انا هادشي قريتو باين، وراه دابا شفتوا الدرس ما كاين حتى شي اشكال. الوغ نقول لكم مع السلامه، وما تنساوش بارطاج جيم ابوني ودقوا على الجرس، الكومونت عطيني رايكم، الاسئله ولكل سؤال جواب. المهم هي المانيكان ديالنا خدينا لها لي ليزور ديالها ما شاء الله. دابا الى فيديو قادم ان شاء الله، ونقول لكم مع السلامه والى اللقاء. باي باي، كنموت عليكم. باي باي، ما نسخاش نمشي عليكم، والله ما نسخه. البنات واحد قلت لكم السلامه ورجعت لكم باش نفهمكم على واحد الخطا وقع لي هنايا في سميتو في تور دي مونشور. قلت لكم ديمينيي دو سي 3 ديزيام. شنو هي ديمينيي دو سي 3 ديزيام؟ درت واحد الغلط يعني تشتو مع كسرت لي. عندنا 44 قلنا فوا 3 ديفيزي بار 10 ياك عاد بلس 4 سنتيمتر. انا قلت لكم 44 فوا 3 ديفيزي بار 4 بلس 4. نو، هذيك بلس 4 هي ماشي بلس 4، هي كاينه بلس 4 مي ديفيزي بار 10 ديمينيي دو سي 3 ديزيام. بعدا راه خرجت، راه اللي خرج راه صحيح،
ولكن الكتابه قبل كنت غالطه فيها شويه. دابا غادي نوري لكم الطابلو. ها هي البنات كيف شفتوا، هذه تي او 44 fois 3 divisé par 10 fois 3 divisé par 10 plus 4 هي هذيك. غنضربوها في 3 ونقسموها على 10 وعاد ملي نقسموها على 10 نزيدو زائد 4. هي خرجت لنا 13.2 هي اللي خرج راه صحيح، غير هنا كانت هاد الكتابه كانت غلط. باش ندير هنا 10 درت 4. سمحوا لي البنات بزاف. هي خرجت معايا المخروج كان هو هذا 113.2 يعني 132 ديفيزي بار 10 تخرج لنا 13.2 هي هذه. بون هاني صلحت لكم الغلط باش ما تمشيوش في الغلط. صافي اوكي. انا نتمنى الفيديو تسمعوه كامل عاد تمشيو تخدموا الخدمه. المهم ها هو الغلط دابا هو تصلح. ها هي تور دي مونشور 44 فوا 3 ديفيزي بار 10 بلس 4 تعطينا 132. الوغ ديفيزي بار 10 تعطينا 13.2. عاد نزيدو بلس 4 سنتيمتر على هاد العبارات الحمر اللي حطيناه هنايا بحال 19 21 كنحطو 19 نزيدو 4، حطينا 22 يدمي نزيدو 4، حطينا 13.2 نزيدو 4، حطينا 21 نزيدو 4. هادو اللي الفوق الزوج هما اللي زائد جوج. صافي حبايبي، يلا نقول لكم بالسلامه وسمحوا لي بزاف على العطب. يلا باي باي، كنموت عليكم حبايباتي. باي باي مع السلامه.